Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души, фары. Пара грифов секретно без званий и регалий. Все реалии, лишь вымысел двух биографий. Два профиля профи и страсть как порох в гильзе. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от огонь неправильным паролем на двоих зеленый свет. كل يوم مايك هيجنز بيركض الصبح على نفس المسار، بيختار كورنيش حلو وما في عجقة. أيام الدوام ما في ناس كتير، الوقت والمكان مناسبين جدا لنحل كل مشاكلنا. بونجورك. أنا مبارح انت امبارح شربتي زيادة عن اللزوم. إيه مزبوط، مبارح لقينا روحة معرض الموتورات. عن جد؟ جيب لك قهوة؟ ارتحتي هلأ المهم؟ عادي، مو جريمة انك نمتي بغرفة غيرك. شو رأيك نقعد على شي طاولة هنيك شوي شوي؟ تعي على مهلك. عادي. أيوة. طيب وين بنتي هلأ؟ ما بعرف عنها شي وما بدي إياها تشوفني وأنا بهالحالة. لا تقلقي، أنا شرحت لها كل شي. قلت لها إنه ارتفع ضغطك ولازم ترتاحي شوي. بتوقع فهمت كل شي. هي هلأ مع رفقاتها بالغرفة. بالأوتيل هي؟ نحن والشباب كنا مقررين نروح على معرض الموتورات، بس أنتي نمتي وتأخرتي. لهيك بقينا واضطرينا إنه نلغي. يعني ما حدا راح؟ لا، لأنه هون النت مجاني، وبتعرفي إنه هذا كل شي بيهم الأولاد حالياً. يلا. إيه صح. أنجلينا، أنا مضطر روح لأنه عندي كم شغلة مهمة. أنت فيك تدبري حالك بدوني ما؟ إيه. لو سمحت بدي أعزبك، ممكن تجيب لنا واحد شاي وكتر فيه سكر؟ شكراً. ماشي، أنا قايم. أوكي؟ تشاو. باي. لوين أخذتيني هلأ؟ من شوي حكيت مع موسكو. الشاب يلي لقيناه امبارح على الأغلب هو الشبح المطلوب. بآخر فترة غير كتير هويات وأسماء مزورة. باختصار الشاب موهوب. إذا طلع هو الشبح فشغلنا يوم عن يوم عم بصير أسهل. بالضبط. القاتل الخارق يلي عم يدوروا عليه بكل العالم ما رح يكون ضحية سهلة. طيب بلكي كانت تمثيلية، ممكن يكون عمل خطة ذكية مخصوص مشان نقدر نمسكه. لا. ليش لا يعني؟ بتصير كتير. بيحط خطة مشان نحن نفكر إنه قبضنا على الرجل المطلوب. ايه أكيد، مشان هيك قتل حاله. خطة ممتازة. كيف يعني قتل حاله جد؟ أو حدا قتله. الدكاترة لهلأ ما حددوا سبب موته، لأنه هو اليوم خلال التحقيق بزق دم بكل الغرفة ومات. باعترافه كتب إنه هو ما بيعرف شي وإنه في جماعة مجهولين خطفوه. إيه، وشو نعمل هلأ؟ نتمسك بالدليل الوحيد يلي بقي بين إيدينا. التليفون. ايه، ويلي أخدوه منه وبعتوه على موسكو. بشكل عام ما في شي مهم. التليفون هاد ما صار له زمان معهم وما في عليه غير مكالمة وحدة. تخيل.
شو قالوا جماعتنا؟ المحللين شافوه قالوا إنه مستحيل نلاقي أي أثر للمتصل لأنه الرقم مخفي بشكل سري. بس نحن عنا حدا عبقري رح يحلها، عرفتوا؟ وهذا الحدا هو أكيد بلاستر. أكيد. معقول طلباتكم بيكونوا شفروا معلوماتهم؟ بس أكيد في مخرج مهم. على القليلة بدي يكون معي وقت، ممنوع تزنقوني، اوعكم. وقولوا هذا الحكي لجماعتكم، بدي وقت وأكل. كل شي بطلبوا منكم بدكم تجيبوه بدون أي نقاش. صحيح؟ انتو مين جماعتكم بالضبط؟ المهمة شكلها رح تاخد شوية وقت. ما توقعت المطلوب مني هالقد مهم. هلأ شو نفوت؟ هيك شو؟ لك ليش هيك؟ واضح انه الطرف الثاني ناس مالهم اغبياء، وهذا بالضبط النوع يلي انا بحبه. بس خليني بشكل تقديري اقول انه تقريبا قطر 500 متر بكفيكن، مو؟ او بالكتير كيلومتر. بتحبوا ارسم لكم اياه؟ انحصرنا بكيلومتر. مو سيئة كبداية. تقريباً هاي المنطقة يلي إجا منها الاتصال. نحن بالنص تماماً هلأ. لازم نعرف كيف نشتغل على هي النظرية وشلون نبلش. بدنا نجرب كل شيء. تعي رجعي على السيارة. أنا خبرتك، هذا اسمه مايك هيجينز، هذا اسمه الحقيقي. عملنا جهدنا وتعبنا كتير نحن وشركائنا لحتى نعمل له اسم. كنا عم نجهزه للمستقبل، وكنا متأكدين وعارفين إنه بالأخير استثماراتنا رح تنجح. وعرفنا إنه هو نسخة طبق الأصل من الشبح نفسه، الرجل يلي بيعرف كيف يقتل. الدكتاتوريين والبوب ستارز والسياسيين بيحبوا يكون في نسخ عنهم، ونحن قدرنا نلاقي نسخة لقاتل من الدرجة الأولى حصراً. هذا الشخص هو المسؤول الأمني الأول عن الجانب الأمريكي. هو مو بس مهم من جهة أمنية، هو الأساسي باللعبة، الشخص اللي عنده اتصالاته مع كل الجهات. وانت إذا قدرت تقتله بحرفية بنفس اللحظة رح تاخد مكانه. سيد هيجينز، السيارة وصلت. حطيت عيني على بيت واحد ما في غيره. على أي أساس؟ الحدس. عن جد؟ حدس جاي عن خبرة وثقة. وأنا كمان عندي مرشح واحد. أي واحد؟ أنت بالأول. خايف أطلع أنا الأذكى؟ لا بس ما بدي إياكي تتمسخري علي. جبان. بلا ما أكسب وينكسر خاطرك. خلصني احكي. أوكي، إذا هالقد مصرة.
شو رأيك نأشر على البيت بنفس الوقت؟ موافق؟ ماشي يلا. مو مرتاح له لهالبيت، مو عاجبني الشخص اللي عم بيطلع علينا من الشباك. وأنا مو عاجبني. عنا أقل من يوم واحد ليتم اللقاء. مشان هيك يا سادة خلينا نستعرض التفاصيل واحد واحد. لازم نكون جاهزين لأي مفاجآت. مرحبا، ممكن تفتح لي؟ تفضلي، شو فيني أخدمك؟ أنا بصراحة عم دور على رفقاتي، هن استأجروا هي الفيلا وعطوني العنوان. عنوانك أكيد مو هون. العنوان معي، رح خليك تشوفه. وين كان؟ ليكو. ها، تفضل. قلت لك عنوانك مو صحيح، وشكله رفقاتك مخربطين لأنه ما حدا فيهم هون. هذا عنوان بيتي. أنت ساكن هون؟ إيه طبعا ساكن هون. رفقاتك مخربطين أكيد. أوكي، رح ورجيك صورة. بركي أنت بتدلني على البيت. لحظة واحدة.
ها عليك أشوفها. فوتي لجوا. شو في؟ يلا. أنا مو فهمانة. إذا العنوان غلط بروح فورا، خرسي. ما تتضايق. طيب، أوكي. في دخلاء تصرفوا فورا. على الأغلب جوا. إيه، أوكي. أمريكية ولا روسية؟ أنا ما بتفرق معي مين اللي رح أقتله. أنتِ مانك خايفة؟ مفكرة إني ما رح أوصك؟ حضرتك مو الشبح. تأكدي إني رح أوصك. بعرف، بس شو؟ أنت ما عندك سرعة الشبح ولا عندك سرعتي. شو الأوضاع عندك؟ النتيجة 3 جثث، واحد منهم ملفت للنظر، بعتت بصماته بس ما في خبر لهلا. والأمن؟ 2 مقتولين. طابق الثاني، شيكت عليه؟ كل شي تمام هنيك، مع اني حاسس انه في حدا نصب حاله قائد علي بدون ما حس، ولا انا غلطان برأيك؟ لا تعقد الأمور. إيه؟ هذا ما حكى شي لسه؟ لسه الشقفة بتمه، كيف بده يحكي؟ كنت بدي أخلص منه وإجي ساعدك على فكرة. مشيت حالي بدونك مثل ما انت شايفة. هلأ كل يلي مثلك مملين؟ عندك مانع؟ جرب، ما رح تستفيد. كمان الحدس؟ شبك اليوم؟ مو الحدس، الخبرة مكتوب على وشه، بموت قبل ما ساعدكن. جرب بما إنه أنت أذكى واحد فينا. ممكن جرب. ليكو، شو عم تنيمه مغناطيسياً؟ أنا بدي أسألك كم سؤال. بالأول مين أنتو؟ شو عم تعملوا ببيتي؟ احكوا. ليش كان في 2 رجال ضخمين حاولوا يقتلوني؟ فكروكن حرامية أكيد. وهي فكروها هيك؟ وهي إيه؟ ويا ترى شو مشان الجثة اللي بالصندوق؟ عن شو عم تحكي أنت؟ مو قلت لك؟ ما رح يحكي. أنا طلع عميل سري أمريكي
المسؤول عن سلامة الأمين العام الأمريكي أثناء اللقاء هو كمان حرامي؟ دائما في مخرج. فيك تمثل قد ما بدك، موقفك ما رح يغير شي، بس إذا فيك تساعدنا وقتا نحن ممكن إنه نقدر نساعدك. انتو مين بدكن؟ بدنا الشبح. في عنا ضيوف طالعة من جهة الكراج. ايديك لفوق. وهلأ شوي شوي لف وفوت على البيت. على فكرة مو أنا اللي عم بتدوروا عليه، في سوء تفاهم واضح. نحن بنفس الفريق يا جماعة وبنفس الجهة. نحن اللي منقرر هالشي. أنا أمريكي اسمي مايكل هيجنز مايك، وهي ورائي وأنا بشتغل عميل سري. هلأ أنت عميل سري؟ إيه، اتصلوا بالسفارة وهن بيخبروكم. وشو عم تعمل هون؟ نفس يلي عم تعملوه انتو، عم دور على الشبح. الشبح قاتل خطير كتير، هو جاي لهون مشان اللقاء يلي بده يصير. أنا كمان عم فتش هذا البيت لأنه أنا مسؤول عن سلامة اللقاء، وببساطة فيكم تتصلوا بالسفارة وهن بيأكدوا لكم كل شيء. لحظة شوي، بالأول تعرفوا لهاد؟ لقيناه بالكراج مقتول. واضح انه في سوء تفاهم. انا كمان عندي معلومات على تليفوني وبتشرح كل شيء. نصيحة شوفها، يلا ما معنا وقت، شوفوها.
من هنيك. وين راح؟ من هون. طلبت الشرطة. شكراً. جيتوا بوقتكم. بترجاكم، هي وقفوا، بترجاكم ساعدوني. إذا بتريدوا وقفوا، عم بيلاحقوني، ليكن وراي، ساعدوني. رح يقتلوني. على الأغلب هو متصاوب. وين اختفى؟ ارمي المسدس. ارمي مسدسك. انت شو بدك؟ استسلموا او بقتلها. إذا رميته بتقتلنا اثنيناتنا. لا، ما رح اقتلكن. أنا ما دفعوا لي حتى أقتلكن أنتوا الاثنين. عمل مثل ما بده ماكسيم. ارمي المسدس فوراً. كأنه رفيقك عنيد كتير. ماكسيم ماله رفيقي. خلصني زت المسدس يلا. مالي مصدقه. مفكر إنك أسرع مني؟ شو ما عم تفهم إنه رح يقتلني؟ لا تخافي واسترخي. فوراً زت المسدس من إيدك. ارمي المسدس يلا. طيب إذا عملت هيك بتتركنا نروح؟ أكيد بوعدك. طيب. اتركها تروح. رح أتركها. شو؟ كتير صعب ترمي المسدس يعني؟ ما انتبهت انه معك واحد تاني. كنت روحتنا اثنيناتنا. ليش عم تطلع هيك؟ حطه بالسيارة. بريغا تم اللقاء بين الوزير الروسي والأمين العام الأمريكي. وصلوا لاتفاق وحلوا كتير من المواضيع. شو الكل صار هون؟ ايه الكل هون، حتى لينا هون ليك وأمها. يلا بلشوا جهزوا حالكم. ماكسيم، ممكن أحكي معك دقيقة؟ أكيد، تفضلي. أنا حابة أقول لك شكراً كتير لأنه الرحلة كانت ممتعة وعن جد تسلينا. ما في داعي أبداً تشكريني، أنا أصلاً ما عملت شي.
أنا فكرت بخصوص اللي صار بيناتنا هداك اليوم، معقول تكون نسيته؟ شو شكلك نسيان واضح؟ بصراحة حاسة إنك كنت ناوي هديك الليلة تكذب. أنا كذاب؟ إيه، لأنه وقتها قلت لي إنه ما صار أي شي بيني وبينك. هذا الحكي كذب، لأني بعرف إنه صار شي، بس رح يضل سر بيناتنا، سرنا. إيه حياتي.